السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. مستمرين وياكم تقديم حلقات اسبوعية على احدث اسعار التليفونات والتابلتات الموجودة بالسوق. في البداية اشكركم على دعمكم المتواصل، على تشجيعكم انه نستمر بتقديم هذه الحلقات. هذا الاسبوع راح تشوفون اكو اجهزة نزلت شوية عن سعرها، واكو اجهزة بقت محافظة على اسعارها. ومثل ما قلت لكم انه من تريد تروح تشتري تليفون قارن الاسعار الموجودة قدامكم اللي اعرضها عليكم وشوفها بالاسواق. ممكن تشوف زايد 10 دولارات، ناقص 10 دولارات. واعذروني خاف اتاخر عليكم بالرد والتعليقات، بس احاول ايش قد ما اقدر انه باسرع وقت اجاوبكم على الشيء اللي تريدوه. لا تنسون تدعمونا ب like، share، اشتراك بالقناة، وتفعل زر الجرس حتى اول باول توصل لك الاسعار والتحديثات. شكرا لحسن متابعتكم، وياكم اخوكم محمد الخفاجي من قناة تيك تايم.